حلو كتير المنظر من هون، حلوة القعدة هون. ليش عم تطلع فيي هيك؟ شو في؟ فيني شي؟ فيكي كل شي، ولا غلطة ما شاء الله. ما عم بقدر شيل عيني عنك. حياة، الحقيقة إنه أنت صرتي كل حياتي، أنا ما عاد فيني استنى لحتى أقعد أنا وياكي ببيت واحد. بس نحن اتفقنا إنه ننطر ليقطع 40 الحجة، مش هيك؟ هيك. الله يرحمها الحجة، بس أنا الحقيقة ما عم بقدر استنى. عم فكر إنه نفس الشيخ اللي بده يكتب كتابه لبلبل يكتب لنا كتابنا. شو بلاقي ما جاوبتي؟ غلط. شو اللي غلط؟ عم بتفكر غلط. عيب، يعني شو بدهم يقولوا الناس عنا؟ عيب؟ ايه، بكره بيقولوا امه ما صار لها كم يوم ميته، هو راكد يكتب كتابه. انا ما بيهمني الناس، انا بيهمني انت. بس انا بيهمني الناس، وفي خيي بدك كمان. خيك لا تاكلي همه. أنا مفكر بكرة أروح لعنده وأطلبك بشكل رسمي، ما عاد رح بيكون عندك مشكلة. هلأ مش وقته، ماني جاهزة.